سلام ومرحبا بكم في la chaîne ديالي. اليوم فيديو الثانية ديال Saint-Valentin. Alors هاد le look هذا غادي يكون شوية rose، عمرني ما درت شي eye-shadow rose ولا شي حاجة بحال هكذا. Donc un look rose مع des lèvres اللي مغلوقين في le mauve بحال هكذا. نخليكم تشوفوا les étapes. Alors اول حاجة كنبدا بها هو انه كنثبت la base اللي déjà درت فوق عينيا، كنثبتو بهاد ال eye-shadow ديال Kat Von D. من بعد كنجي وكناخذ la couleur اللي orangée في la palette، هي باش كندير le creux ديال العين ديالي باش كنبرز واحد شوية العين، هكذا كيجيني ساهل نخدم بالالوان اللي جاية. ناخذ un blush لي rosé حيت ما عنديش des couleurs في des palettes لي roses، donc غادي ناخذ un blush هو اللي غادي نخدم به ال creux ديال عينيا. هذا ماشي pigmenté بزاف، هكذا ما جاش rose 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 بزاف، حيت من بعد عاد نخدمو بشي حاجة اللي rose كتر. Alors من بعد هكا ناخذ concealer كنحطو وعاد كنبدا نرسم به باش كنقي واحد الدواره اللي غادي نحط فيها ال eye-shadow اللي غادي يجي فيه irisé ولا ال eye-shadow ديال ال glitter، كنحطو باش كنقي باش عاد هكذا كيبان la couleur مزيان. غادي ناخذ la couleur من هاد la palette ديال Gwen Stefani مع Urban Decay تنظن. المهم غادي نخلي لكم كاع les produits لتحت في la barre d'infos. كناخذو ب un pinceau رقيق هكذا، كنبقى في البلاصة اللي عندي ما كنخرجش منها، وكنبقى شوية بشوية كنحط حتى كيكون la couleur اللي بغيت انا. نتوما بغيتو تزيدوا ال rose كتزيدوا، بغيتو يكون داكشي خفيف كديروه غير بشوية. كناخذ un mauve خفيف من la palette ديال Carli Bybel وكنعاود ندمج بها هكذا ما كيبقاش داكشي غير محطوط في الجناب، وهذا كيعاون على الدمج. كناخذ حتى ديك la palette حتى ديك la couleur اللي مغلوقه ديال Carli Bybel وكنديرها في الجناب غير هكذا باش نبرز عيني واحد شوية اكثر ونخرج le look واحد شوية اكثر. Bien sûr كنجي ن estomper عاوتاني كندمج مزيان مزيان مزيان. غادي ندوزو لل concealer و ال highlight. Déjà درت ال fond de teint، هادشي déjà عارفينو، كندير la même chose في كاع les vidéos ديالي. كن estomper كلشي ب beauty blender. جربت بزاف ديال les pinceaux ديال حاجات اخرين باش ندمج بهم، واحسن حاجة كتعجبني خصوصا ال concealer هو sponge ولا beauty blender شنو ما بغيتو تعيطوا لها. Donc هادي ديال Real Techniques اللي كنستعمل، غزاله غزاله غزاله، هادي شي عامين وانا كنستعمل نفس l'éponge. كناخذ هاد ال Airspun اللي هي loose powder ما كتبينش، وكندير بها ال baking. غادي نديرها، غادي تشوفوني غادي نديرها تحت عينيا في بلايص اللي درت فيهم ال highlight، mais هادي غادي نجي نديرها حتى في وجهي كامل، وغادي نخليها حتى ندوز داكشي الاخر اللي غادي ندير في وجهي. غادي نجي نلصق les faux cils ديالي. دائما كندير Ardell lashes في نمره 600، هما اللي وليت كندير مؤخرا. كنحيد ديك la poudre اللي كنت وليت كنبان بحال شي ghost. كناخذ نفس les couleurs اللي درت باش دمجت بهم في عينيا هما اللي كندير تحت من عينيا، وغير شوية ما بغيتش داكشي يكون rose بزاف حيت déjà انا عيني حمر دائما، مع le rose غادي يزيدوا يبانوا حمر. يا سلام. كندير الماسكارا هذه ديال Lancôme، تنظن هذه Hypnôse ديال Lancôme. يمكن لكم ديروا اي ماسكارا عندكم كتعجبكم. من بعد غادي ندوز ال bronzer، هذا bronzer ديال MAC في In Dark Tan. كما قلت لكم غادي نخلي لكم les produits من تحت، وكن bronzer شوية وجهي، كندير شوية ديال ال contouring شوية ديال ال bronzage. المهم راكم عارفين دائما كندير هادشي. Blush كندوز contouring، كنزيد ال contouring من la palette ديال ال contour ديال Lorac Pro. هاد المرة ما درتش كاع ال contouring اللي بال crème، donc داكشي علاش قديت نزيد واحد شوية ال contouring فوق ال bronzer، وما بغيتش نبان بيضة بيضة خصوصا مع ال rose اللي في عينيا، بغيت نكون داكشي شوية bronzé. كندوز ال blush هذا ديال Lancôme، غادي نخليه لكم في la barre d'infos، ما بقيتش كاع عاقلة على سميتو، شحال هادي وعندي. highlight غادي ناخذها من la palette ديال Carli Bybel. البنات، لما كانش عندكم هاد la palette، خاصكم هاد la palette، غزاله، كدير يمكن شي 15 دولار، غزاله غزاله غزاله. donc مور ال highlight كندير هاد lip pencil ديال Essence، تنظن سميتو Berry، غادي نخليه لكم في la barre d'infos تا هو. ومن بعد كندوز ال lipstick اللي هو ديال ColourPop في la teinte Tulle يمكن، اللي هو تقريبا la même couleur ديال lip liner ديال Essence. كندير هاد ال rouge à lèvres nude باش يبان ليا بحال واحد l'effet ombré واحد شويه. صافي، le look كملت. تنتمنى هاد الفيديو تكون عجبتكم، تنتمنى تستافدوا شي حاجه، ونشوفكم مرة جاية ان شاء الله. بسلامه.